انا هنا راجل البيت، اخويا مسافر اللي هو جوزك. راجل البيت لما اعمل حاجه غلط انت مالكش حكم عليا. تكلم مين في التليفون وتعاقبيها؟ قطع لسانك، انا عارفاها هي على ايه، ولو ما عرفاش على ايه ما كنتش جوزتها لابني. ايه يا حبيبتي كل الحاجات اللي مامتك جايباها دي؟ ايه يا حبيبتي ده في بيتي في ايه؟ مفيش حاجه والله. لا يا حبيبتي والله مامتك مكتره حاجه وجايبه حاجات شي وشويات. لا يا حبيبتي على فكرة بقى يا ماما، انا هكلم اهلي يجيبوا لي انا كمان حاجات. يا حبيبتي وانا عمري قلت لك اهلك جابوا ولا ما جابوش؟ انت بتعملي كده ليه؟ وانا لسه هستنى اما تقولوا وتذلوني؟ لا طبعا يا بنتي احنا لا بنزلك ولا بنقول ولا بنعيد، وكل واحد بيجيب حاجه عامه دي من مقدرته. انا ما اعرفش الكلام ده، انا اعرف ان اهلي هيجوا ويجيبوا لي زي ما اهلها جابوا لها واكتر. طب روحي يا حبيبتي ربنا يهديكي، حضري الغدا لجوزك. يا اقعدي رب. يا بنتي عشان تتغدي معانا. حاضر يا ماما. والله يا بنت انا مش عارفه سلفتك مالها بتعمل كده ليه فينا. انا مش فاهمه هي بتكرهني ليه كده. معلش بس اي حاجه تعملها معاكي عايزاكي تيجي وتقولي لي وتحكي لي، وانا عارفه بوقفها ازاي عند حدها. انت عارفه عمر غلبان وانا ما برضاش اقول له عمايلها السودا الحربايه دي. بقى دلوقتي عايزاكي تتصرفي وتجيبي فلوس من تحت الارض وتجيبي لي موسم. انا ماليش دعوه، انا مالي. اشمعنى سلفتي اهلها جايبين لها شيء وشويات وجايين ومحملين ومكبرينها قدام اهل جوزي؟ انا ماليش دعوه، انا مش اقل منها، ماليش دعوه. اتصرفي، استلفي، بيعي خاتم، انا ماليش دعوه. اعملي جمعيه، بصي انا ماليش دعوه. ماما مصدعاني بيك يا عم، كل شويه تقولي جوزك راجع امتى من السفر، جوزك راجع امتى من السفر. قفلتي ليه؟ وانتي مالك؟ ايه اللي وانتي مالك؟ بتكلمي مين؟ هو ايه اللي بكلم مين؟ بتكلمي انا قاعده في مين؟ بيتي وبتكلم في العالم، بكلم جوزي. هو ايه اللي هكلم مين يعني؟ جوزك. سلامات يا جوزك. خير يا امنيه، في ايه؟ انا عايزه اقول لك على حته حاجه حصلت في ايه يا اللي حصل؟ عمر عامل ايه يا حبيبي؟ ايه يا ست واخبارك الكل؟ عامله ايه؟ اخبارك ايه يا كملي ها؟ حبيبي؟ لا روح غير هدومك طبعا لما نحضر لك الغدا، هننده عليك لما الغدا يجهز. ماشي يا ماما. لما ننده عليك يبقى تعالى. مش انا قلت لك اي حاجه تحصل في البيت ده ما تقعديش تلوكي فيها وتحكي فيها مع عمر؟ جوزي يا ماما، لا عايزه يا اتكلم معاه. حبيبتي. انا مين قالك ان انا هقول له لا على يا حاجه في البيت؟ حبيبتي انا مش عايزه مشاكل ما بين ولادي. اي حاجه تحصل في البيت ده ما تطلعش بيني وما بينك، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ استغفر الله العظيم، انا اعمل مشاكل؟ هو انا تايهه عنك؟ روحي جهزي الغدا لجوزك. خير يا عمر؟ في ايه يا حبيبي؟ بعتلي ليه؟ خبر بنص مليون جنيه. خير فرحني. امنيه حامل. ايه امنيه حامل؟ ايه يا ماما مالك مش مبسوطه لي ليه ولا فرحانه لي ليه كده؟ انت يا حبيبتي عندك الغده، ازاي تبقي حامل؟ وايه يعني؟ ما انا هاخد علاج. وايه يعني ايه يا ابني؟ ده تجيب لك جنين مشوه او معاق او في نص التاسع هينزل، مش هتكمل. طب انت مش عارفه حاجه زي كده يا امنيه؟ الدكتور قال احتمال، مفيش حاجه مش حاجه اكيد اسمها يا احتمال عمر. يا امنيه. ازاي يعني الواد يعني بعد ما نتعلق بيه يا امنيه وانت عارفه انا مستني الموضوع ده من زمان، الواد ينزل ميت ولا مشوه؟ طب طالما بايدينا حاجه ما نعملهاش دلوقتي. انا لحد من ما حقي نشوف. ان انا ابقى قولي يا عمر. يا حبيبتي ونعالجك يا حبيبتي، وبعد كده احملي براحتك. والله يا سيف زي ما بقولك كده مرات عمر حامل. استني، انت بتقولي لسيف ايه؟ انت بتجيبي سيرتي ليه اصلا؟ بتجيبي ايه؟ سيرتي ليه؟ انت بتحطي الحره فيها هي ليه؟ انت ما ينفعش تحملي، عندك غده، وانت ازاي سايبها تحمل؟ انا ما اعرفش يا ماما الكلام ده. ازاي تخبي عنك حاجه زي كده؟ يا ماما ده شغل الستات، انا هعرفه منين يعني انت يا ليه ماما؟ مش معرفه جوزك؟ انت السبب في كل مصايبي. انت انا مالي؟ عينك انا ما كنتش الوحشة اللي اقصد. راشقه في حياتي. يا شايفة ستي يا ماما؟ بعيدي عني، انت مالك بيا؟ يا امنيه عملت ايه يا امنيه؟ هي يا ابني كده على هي طول مع مرات اخوه. ثواني بس، هي بتحكي لاخويا يعني بتفرجه. تحكي له ليه؟ ده سري، ده سري. هو مش هيبقى تحكي له عامل ليه؟ الواد اللي في بطنك؟ لما يبقى كان فيه، لما اصل الموضوع انت جيتي متاخر ان هي هتنزل الجنين اللي في بطنها عشان انت لان الهانم عندها غده ومخبيه على جوزها. فطبعا الواد ممكن ينزل ميت او ينزل مشوه، احنا مش هنستنى. بتحكي لها مشاكلي ليه؟ انت بتحكي لها مشاكلي ليه؟ امنيه طب خش جوه الاوضه نتكلم بعد لا مش داخله. يا امنيه بعد اذنك. مش داخله يا ما عمر. تفرجيش علينا الناس يا امنيه. طب خش عيب اللي هنتكلم انت جوه. بتعمليه انا مش ده. عايزه اشوف وشك قدامي. طب معلش يا تاني. امنيه، خش جوه يا امنيه، خش هنتكلم جوه بعد مراتك كده اذنك. على طول، حتى يا ابني وانت في خلاص الشغل. بعد اذنك خش جوه يا امنيه. ماشي يا عمر. معلش يا نهى انا اسف على الاسلوب، بس انت عارفه يا ماما مضغوطه وكان نفسها في حته عيل، انت عارفه يعني بتطلبي ان هي تموت
حاجه في يا بطنها. حبيبي انا مش قصدي موت روح يا تموته. ماما. يا حبيبي تعبانه عندها غده، أنا ما مش ينفعش قصدي. تحمل يا ابني. انا متفاهم الموضوع، بس انا بقول لك انت ما تزعليش من اسلوبها، وانت ما أنا ما تزعليش كنتش من مراتك طريقتها. مراتك يا عمر دايما حاجة كده مع أصلاً. مرات اخوك، ومرات اخوك انا غلبانه انا والله جوزها بحبها مسافر. زي اختي، انا ما بعملهاش وعايشه وحش. معانا وموصينا عليها، ليه بتعاملها كده وليه بتعمل معاها معلش، كده يا عشان خاطر عمر؟ انا يستحملوها. وانا ما برضاش اقول لك على كل اللي هي هي بتعمله. امنيه دايما بتحس ان هي اقل منها شويه، عشان انها مثلا يعني اهلها مبسوطين في ايه ده؟ شوية انا دي. بعتبرها اختي يا عمر. يا نهى مش كل والله الناس يا بتفكر ابني نفس كل حاجه تفكيرك. اهلها يجيبوها بتقسمها ما بينها وما بين مراتك. مفيش اي مشكله، بس ما تزعليش من اسلوبها. عامله ايه يا حبيبي؟ الله يخليكي. امال سيف ما بيجينيش يا اختي من يوم ما جه، وانت يا اختي قافله عليه ليل نهار. والله ابدا في الشغل، وانتي عارفه ان هو بس عشان كان تعالي مسافر. اقعدي واقفه ليه؟ اتاخري شويه، خليها تقعد جنبي. ان انا جايبه لك حته خبر خير يموتك من فرحيني. الفرحه. انا حامل. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على انت النبي. ايه يا اختي؟ حامل. ايه ايه؟ في ايه؟ مالها؟ بقى يعني ايه حامل قولي يعني؟ لها مبروك. مبروك ايه؟ انت اكيد ست حقانيه، وهتقولي لها زي ما قلتي لي تنزل اللي في بطنها. انا مش عندي غده يا امنيه. كده عشان انت عندك الغده. انا ماليش دعوه، انا ماليش دعوه، هي زيها زي. ايه اللي هي بتقوله ده يا ماما؟ هي يا حبيبتي ما عندهاش الغده، انما انت عندك الغده وتعبانه، عشان كده انا قلت لك كده يا بنتي، خايفه عليكي. انت بتفرقي، لا والله انت بتحبيها اكتر مني. والله يا حبيبتي انتوا الاثنين غلاوتكم واحده. انتوا على فكرة الكلام ده انتوا في دماغك غشيم بس. ولادي، ازاي هكرهكم؟ خلاص لو عايزه تثبتي لي ان انت بتحبيني بجد، خليها تسقط اللي في بطنها. مش هنزل ما حد. تقوليش كده بعد الشر عليها وعلى اللي في بطنها. وسيف اللي لسه جاي من السفر ده، لما يجي واقول له الكلام اللي انت بتقوليه ده، يقول يا امي يا ريتني ما رجعت. انا ماليش دعوه، اشمعنى هي تبقى ام وانا لا؟ انت تعبانه، اتعالجي يا حبيبتي، واحنا ما عندناش مشاكل ان انت تخلفي حتى 10. يعني انتوا كلكم بتتفقوا عليا، انتوا كلكم ضدي. طب اما يجي عمر بقى واشوف الكلام ده ماشي. ايه ده يا ماما؟ ماما اللي هي فيه ده. معلش يا حبيبتي، عشان هي من يومين جت تقول لنا ان هي حامل، وانا يا بنتي قلت لها لازم اللي في بطنك ده ينزل عشان هي عندها الغده. ماشي يا ماما، ربنا يشفيها، بس هي عشان عندها الغده، انا مش عندي الغده. معلش مجروحه ولسه مسقطه ابنها، هنعمل ايه طيب؟ مش عايزين انا نزعلها. تعبت من اسلوبها ده يا ماما مش بجد. عايزين نزعلها عشان خاطر عمر، هنعمل ايه طيب؟ يا عمر خير يا امنيه، في ايه؟ اقعد عايزاك في موضوع، سيبك من اللي في ايدك ده. انت عارف البت نهى العقربه مرات اخوك؟ مالها؟ بص يا سيدي، انا هقول لك على حاجه بس ده سر بيني وبينك. اتفضلي يا امنيه. انا لقيتها ماسكه تليفون معاها وحطاه تحت المخده، وقبل كده لقيتها بتتكلم في التليفون ده وبتوطي صوتها وبتضحك. تليفون غير التليفون اللي احنا عارفينه؟ ايوه، واول ما شافتني راحت قفلت التليفون واتلعبكت كده في الكلام وتحس ان هي اكنها بتعمل حاجه غلط. تفتكر يا عمر بتكلم مين في التليفون التاني؟ ما اعرفش يا امنيه، والله انا ما اعرفش. شاغله بالك بالناس كده، ولو يا امنيه انا هواجهها، بس بقول لك كلامك ايه، غلط. انت دلوقتي جوزها مسافر، وانت دلوقتي راجل البيت، المفروض انت تروح تشوف هي بتعمل ايه مرات اخوك. احنا مش ولو عايزين طلع فضايح. كلامك غلط؟ لا ان شاء الله مش هيطلع عليه، ده انا طيبه. خلاص يا امنيه. لسه تخبط. يعني كنت نايمه ولا حاجه؟ خشي عشان امي ما تسمعش بره، مش ناقصين فضايح. ايه ده؟ خشي تعالي. معلش انا اسف ان احنا دخلنا عليكي كده يعني. معلش ايه؟ هو انتوا ازاي تخشوا عليا وانا نايمه اصلا؟ معلش عشان في موضوع مهم. خير. هو انت معاكي تليفون تاني؟ تليفوني ايه؟ تليفوني اهو يا عمر. لا يا عمر معاها تليفون تاني وانا عارفه رقمه، هات. نفتح لي سبيكر بقى. هو التليفون بيرن اهو. انا ما اعرفش على التليفون ده حاجه. لا والله، ما التليفون في اوضتك. والله تحت تليفوني انا مخدتك اهو. بيعمل ايه؟ هو انت اصلا بتزعقلي ليه؟ انت مالكش حكم عليا. لا انا ليه حكم؟ ثواني ما تتكلميش انت. انا هنا راجل البيت، اخويا مسافر اللي هو جوزك. راجل البيت لما اعمل حاجه غلط انت مالكش حكم عليا. لا والله يا اختي، اما انا هستنى ايه؟ ما اجيب واحد الشقه واخويا مش موجود ولا احترم ايه؟ نفسك يا عمر. انا اديكي بالجزمه، وطي صوتك. التليفون ده بيعمل ايه؟ ما اعرفش عنه حاجه. يا راجل دخل ايه لابس طاقية لخت؟ والله ما اعرفش عنه حاجه، ما انا كنت نايمه قدامك. لا والله، الحوارات دي بقى تعمليها لما احكي لامي بره. وسعي كده يا ماما. اشربي. في ايه يا بنتي؟ شوف يا عمر. في ايه يا عمر؟ ايه هتحكي ولا احكي انا؟ لا اتفضل احكي. اصل انا واخدالك بالصوت كده، بياخدوهم بالصوت. طيب في ايه ده بس اصل وفهمني. زعلانه ان انا بزعق لها. ايوه مالكش حكم عليا، يا ماما أنا موجوده. راجل البيت طول ما خليكي اخويا. بقى. اسمعي يا ماما،
انا راجل البيت طب ام اخويا في مش إيه؟ موجود، فانت مسؤوله مني يا ماما. يا ماما انا محترماكي. طب في ايه يا حبيبي فهمني؟ التليفون ده لقيته في اوضتها، بتكلم بقى مين؟ تحت مخدتها يا ماما، شوفي بقى. تليفونك ده يا حبيبتي؟ يا ماما معرفش عنه حاجه والله، ما انا كنت نايمه. طب ايه اللي جابه تحت الخد؟ والله ما اعرف. في ايه يا ما عم؟ تدخليش بس ربنا في حلفان. طب فهميني، مين اللي قالك على التليفون ده امنيه يعني؟ كتر الف خيرها، خايفه عليا وخايفه على شكل اخويا قدام الناس. شوف بقى بتعمل ايه واخويا طيب يا حبيبي، مسافر. طيب يا عمر اتكلم معايا باسلوب احسن من كده. حول اهدي ولا يا قوه حبيبتي، الا بالله. اهدى يا يا بنت عمر. انا اخد التليفون من تحت خلاص يا مخدتي. حبيبي انا هشوف الموضوع التليفون ده ايه، روح شوف شغلك وشوف وراك ايه. يعني ايه يا ماما؟ انا هشوف الموضوع يا ماما ده بيقول لي انا هستناكي لما تجيبي راجل البيت، انا هيتقال لي خلاص يا كده. حبيبتي انا هشوف موضوع التليفون ده، روح شغلك وشوف يعني احنا وراك غلطانين اللي خايفين على البيت يا يابا؟ حبيبي روح شوف ومراتي وراك غلطانه إيه؟ يعني؟ انا عارفه هعرف موضوع التليفون يا ده. عمر استنى، انا عايزاك في موضوع تعالي عمر. لي هنا. هو ايه اللي بيحصل؟ ايه يا مش ماما في ايه؟ هتسيبيكي من اللي انت بتعمليه ده. هي وصلت بيكي تحطي لسلفتك تليفون تحت مخدتها؟ انت ايه اللي انت فيه ده؟ ليه يعني ان شاء الله بغير منها مثلا يعني ولا ايه؟ بتغيري ومش طايقاها، وانا عارفه اسلوبك واللي انت بتعمليه، اللي انا للاسف حذرتك وقلت لك بطليه، بس للاسف برضو انت يا بنت الناس مش عايزه تعيشي معانا بما يرضي الله، ومصره تعملي مشاكل ما بين ولادي. يا ماما اصلا دي مش في دماغي عشان احطها في دماغي واشغل تفكيري بيها. مين دي اصلا؟ دي في دماغك وحرقاكي وكيداكي، وبسببها انت بتعملي كل المشاكل دي. لا طبعا. انا مش فاهمه اللي انت فيه ده. انت بتغطي على عملتك. عملت ايه؟ اتكلمي معايا باسلوب احسن من كده. مين ده؟ يا ماما لحد دلوقتي تيجي محترماكي. تتكلمي معايا تشوفيها بقى هي بتكلم مين في التليفون اخلصي وتعاقبيها. قطع لسانك، انا عارفاها هي على ايه، ولو ما عرفاش على ايه ما كنتش جوزتها لابني. بقول لك ايه يا ماما، انت مسكتي عليا حاجه؟ شفتي عليا حاجه؟ شفتيني عملت حاجه؟ انت ليكي عين تتكلمي يا جباره. روحي شوفي وراكي ايه، غوري من وشي. ماما انا معلش. تعبت. يا ماما ده هيجيبوا لي نصيبه يا ماما. معلش عشان خاطري، وانت عارفه عمر غلبان وبيصدق. غلبان ايه يا ماما؟ ده بيقول لي انا هستناكي لما تجيبي راجل في البيت. انا يتقال لي الكلام ده هفهمه. ولا تربيتي ولا اسلوبي يا ماما؟ هفهمه ما بيني وما بينه، انا هفهمه. هو بيصدقها وانت عارفاها عامله زي الحربايه بتتلون على 100 لون. طب انا هستناها تعمل لي ايه تاني في حياتي يا ماما؟ انا مفتحه لها ومصحصحه لها، ما تقلقيش. بس بالله عليكي ما تقولي لجوزك، انت عارفه ان هو في غربه ومش عايزين ننكد عليه. لحد امتى يا ماما انا متبهدله هنا؟ وعمر انا هفهمه لما يجي. منها لله مرات ابني دي حسبي الله ونعم الوكيل فيها. يا بنتي عايزه تخرب البيت فوق وتحت. دلوقتي يا جماعه انتوا شفتوا القصه الحقيقيه اللي احنا عرضناها لكم، وللاسف السلفه لغايه دلوقتي هم مش عارفين يعملوا معاها ايه، مش عارفين يمسكوا عليا اي حاجه. ومش عارفين يمسكوا عليها حاجه. وزي ما انتوا شفتوا وصلت بيها ان هي تحط لسلفتها موبايل تحت مخدتها، يعني عايزه تخرب البيت وتطلق سلفتها اساسا.